Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de tous les niveaux, soit la première année, deuxième année, troisième année, même pour le deuxième cycle بالنسبة للثانوي يستافدوا. Donc le sujet ديال هاد la science ديالنا هو comment analyser un graphique. كيفية تحليل واحد المنحنى. Donc on trouve que la majorité des élèves trouvent des difficultés pour analyser un graphique. C'est pour cela on a programmé une séance euh, pour faire ou bien pour présenter les mécanismes et comment, ou bien les mécanismes ou bien la méthodologie d'analyser un graphique. Donc لهذا اقترحنا ندير واحد الحصه باش نبينوا للتلاميذ الطريقه ديال طبعا التحليل ديال واحد المنحنى comment analyser un graphique. Regardez bien s'il vous plaît, c'est très très simple. هذه بالنسبه للبرومي سيكل ولا الدوزيام سيكل. دونك شوفوا التلاميذ الاعزاء، باغ اكزومبل عندي هذا الجرافيك اللي قدامي. دائما الحاجه الاولى من لا بروميير ايتاب باش ناناليزي واحد الجرافيك بعدا يكون عندي واحد لو تيتر ديالو. كيفاش نديرو؟ مثلا العنوان ديالو كي ندير الجبده، بعدا خصني نعرف شنو عندي هنايا. الاول شنو خصني نعرف؟ هاد لاكس ديزوردوني، هاد المحور ديال الاراتيب، ولاكس دي زابسيس. نشوفوا شنو عطيني هنايا في التمرين في ليكزيرسيس. باغ اكزومبل هنا في لاكس ديزوردوني عندي لا كونسونطراسيون ديال لاميدون الجليكوز اون غرام بار لتر. هذه الاولى. ها عندك لا كونسونطراسيون، تركيز بالغرام بار لتر ديال لاميدون النشا والجليكوز. حنا هذا سي ان اكزومبل صافي، غير باش تعرفوا عطينا خدينا ان اكزومبل. حنا اللي كيهمنا هو كومون اناليزي واحد الجرافيك. فلاكس ديال لي زابسيس، هاد لاكس محور الافاصيل، اكس دي زابسيس، وشنو عطيني؟ عطيني لو طون اون مينوت، الوقت بالدقائق، الوقت بالدقائق. وهنا في هاد لاكس قلت لكم عندي لا كونسونطراسيون اون غرام بار لتر ديال لاميدون الجليكوز. باغ اكزومبل كتلاحظوا هنايا المهم راسكم كتلاحظوا واحد الكرب هاود واحد طالع. اذا راسك غادي تشوف لو تيتر هنا، طبعا واش غادي يكون لو تيتر؟ راسك غادي دير باغ اكزومبل هنا كتلاحظوا واش هاد لا كونسونطراسيون ديال لاميدون ستابل ولا فاريي. غير راسك تشوف غير من لا بروميير فيزيون. الا كان ستابل راه باينه كيكون بحال هكا الخط. الا كان ستابل وفيكس لا كونسونطراسيون تكون هكا. طبعا الا كانت طالعه ولا هاوده دونك اليا فارياسيون. اذا هنا واش غادي نقولوا لا فارياسيون. هنا ناخذوا، اسمحوا لي، كناخذوا باغ اكزومبل لا فارياسيون de la concentration du glucose et de l'amidon avec le temps. راسك avec le temps. Donc هنا عندي العنوان la variation de la concentration des glucose et de l'amidon avec le temps، يعني تغير ديال تركيز الجليكوز والنشا avec le temps. صايي مع الوقت. هذا هو كتلاحظوه. هذا كتلاحظوه بلي هذا الشيء. درك انا عرفت دابا، عرفت هنا بلي عندي لا كونسونطراسيون غرام بار لتر ديال لاميدون جليكوز دابا شديتها مع لو طون. دونك لا فارياسيون ديال هاد لي كونسونطراسيون ديال لاميدون والجليكوز اون غرام بار مع الوقت، بدلالة الوقت، تغير تركيز النشا والجليكوز مع مرور الوقت بالدقائق او مع مرور الزمن. عاد بعدها من بعد ما نقرا عرفت هنا وشنو عندي، عرفت هاد لاكس وشنو عندي في هاد لاكس كدا الى اخره. هنا مين كيقول لك اناليزي لا كورب باغ اكزومبل غادي تشوف هنايا لا كورب باغ اكزومبل. هنا كتشوف الا كان عندك اخويا هاود بحال هكا، هاود هكا ولا هاود هكا، دونك راه عندك ديمينيسيون، يعني كينقص ديمينيسيون. ياك ديمينيسيون بحال هذا دابا لاميدون كتلاحظوا ها هو جاي وهاود. شوفوا كان بادي هنا واحد، هيا لاحظوا هنا واحد. الا قال لك اناليزي باغ اكزومبل هاد الجرافيك مثلا، لاحظ ها هو لاميدون بادي من واحد. طبعا كتلاحظوا من الزيرو كان في واحد، في دقيقه راكم تشوفوا ولا 0.5 وزيد مثلا غير راه زايد هنا مثلا 0.25 باغ اكزومبل في 2 مينيت. انا نعطيكم مثال. هذا كتلاحظوا شنو كيحدث لاميدون زايد ويهود. كنقولوا لا ديمينيسيون باغ اكزومبل. الا كان هاود هكا كنقولوا باغ اكزومبل من يقول لك l'analyse j'observe d'après l'analyse de ce graphique qu'il y a la diminution progressive. لأن كتلاحظوا لا ديمينيسيون ماشي خطره واحده هكا هود، ولكن كتلاحظوا
لا ديمينيسيون كيكون هنا بشويه. ها هو بدا واحد في الوقت زيرو بداية التجربة، في وقت لو طون 1 مينيت ولا 0.5 باغ اكزومبل لا كونسونطراسيون ديالو هي نقصت من واحد النص، في 2 مينيت ولات باغ اكزومبل 0.25 et ainsi de suite, et ainsi de suite, pardon. On voit, ou bien je vois, qu'il y a la diminution progressive de la concentration de l'amidon avec le temps. إذا غير راسك كتلاحظ باللي كاين واحد انخفاض ديال التركيز مثلا نشا تدريجي، ماشي خطرة وحدة. غنقولو كان جات الانخفاض باغ اكزومبل بحال هكا خطرة وحدة، فهمت؟ دونك كان مثلا انخفاض مفاجئ، إذا هنا كتلاحظو انخفاض تدريجي خطرة وحدة، إذا عفوا تدريجي بروغريسيف يعني ديال لا كونسونطراسيون ديال لاميدون. إذا كنقولو لا ديمينيسيون دو لا كونسونطراسيون de l'amidon avec le temps. Ou il y a préciser par exemple la quantité ou la concentration de l'amidon par exemple en temps, le temps par exemple T0. On a le temps T0 يعني هنا T0 قال لك حدد لي اخويا préciser exactement la concentration de l'amidon. Il قال لك préciser ou bien déterminer exactement عطاك par exemple le temps بحال هنا يقول لك في T égale par exemple 0 minute يعني في الديبي ديال l'expérience. غادي خويا تجينا تحدد له نيشان. هاهي كتقول اودي لا كونسونطراسيون ديال لاميدون في تي زيرو باغ اكزومبل، دير له في تي زيرو هنا. هاهي في تي زيرو غادي تقول له خويا 1 غرام بار لتر، 1 غرام بار لتر صافي. الا قال لك اخويا بريسيزي ou bien déterminer par exemple la quantité ou bien la concentration de l'amidon في لو طون par exemple T égale à 1 minute. مثلا عطيتكم ان اكزومبل لاميدون، نقدروا ناخذوا حتى الجليكوز، هذا غير سي ان اكزومبل، هذا مثال نخدموا عليه. في لو طون 1 minute غادي تشوف عاود دير هاد لا بروجيكسيون الاسقاطات العموديه وتعطيه داك الشيء اكزاكت. في لو طون باغ اكزومبل تي 1 ها كونسونطراسيون ديال لاميدون ها هي شحال كانت 0.5. والله يخليكم دائما ما تنساوش الوحده 0.5 غرام بار لتر، 0.5 غرام بار لتر. هذا اللي قال لك بريسيزي بيان ديتيرميني اكزاكتومون في لو طون تي 0 ولا تي 1 مينوت ولا في تي 2 مينوت، ايوا خصك تعطيه تما لا فالور اكزاكت يعني بالشيفر. وما تنساوناش دائما الوحده، الا كان عندك بحال هنا عندي الجرام بار لتر ديال الجرام بار لتر. الا قال لك اناليزي لا كورب، احنا قلنا غادي تقول له جو فوا ولا جو بسيغ باغ اكزومبل كو لا كونسونطراسيون دو لاميدون ديميني افيك لو طون بروغريسيفمون. قلنا هنا مثلا الجليكوز سي لا ميم شوز. هنا كتلاحظوا بالنسبه للجليكوز شنو كتلاحظوا؟ ها هذا ديمينيسيون هذا اوغمونطاسيون. ها هي اوغمونطاسيون باغ اكزومبل. قال لك اناليزي باغ اكزومبل لا كورب ديال لا كونسونطراسيون ديال الجليكوز، هكا كتشوفوا طالع هكا، كتلاحظوا بحال هنا في تي زيرو كان زيرو بادين بالزيرو، في الان وصلت 0.5 باغ اكزومبل، في واحد لو طون عاود زاد ولا ان باغ اكزومبل. اذا جو فوا باغ اكزومبل لا ميم شوز. الا قال لك حدد لي اكزاكتومون في الوقت تي ان، خصك تحدد لي تحدد له لا فالور كيما درنا مع لاميدون. الا قال لك اناليزي لا كور غادي تقول جو فوا كيل يا لوغمونطاسيون دو لا كونسونطراسيون دي غليكوز افيك لو طون. نلاحظ باللي ارتفاع تدريجي ديال الجليكوز مع الوقت. اذا كيكون اما ديمينيسيون اما اوغمونطاسيون. ولا الا كان عندك اخويا واحد لا كورب بحال هكا باغ اكزومبل، يكون عندك لا كونسونطراسيون بحال هكا. مثلا نعطيك مثال، تقول مثلا عطي هذا سي ان اكزومبل باغ اكزومبل، نقولوا لاميدون مثلا كان في هاد لا سيتياسيون مثلا هكا لا كونسونطراسيون ديالو باغ اكزومبل مع الوقت. هذا سون دي زيكزومبل تلاميذ الاعزاء. لا كونسونطراسيون تقول له ودي دونك لا كونسونطراسيون دو لاميدون سا شونج با، دونك il reste stable fixe. كتلاحظوا ها هي stable، دونك كاين ديمينيسيون augmentation كاين stabilité. Regardez toujours même valeur lorsqu'il passe le temps, donc on trouve toujours même valeur 0.5. donc il y a une stabilité de la concentration de l'amidon par exemple, ou bien la concentration de l'amidon ça ne change pas. تقدر دير plusieurs expressions عندهم نفس المعنى. هذا هو الاناليز تري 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 فاسيل ايها التلاميذ الاعزاء. فقط هذا الشيء اللي كاين، كدير ديمينيسيون اوغمونطاسيون. دائما شوف هاد لي فاريابل هنايا ديال لا كونسونطراسيون وديال لو طون، ودائما هذا كيتشونجا مع، شوفوا واش كيتشونجا مع لو طون. هذا بعلاقتها بحال هنا فارياسيون دو لا كونسونطراسيون ديال هاد لي دو غليسيد افيك لو طون. J'espère mes chers élèves que vous avez bien compris ça.
à la prochaine séance في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا انا عطيتكم واحد اكسبليكاسيون سي تري سامبل، مابغيتش نديطايي في اكسبليكاسيون، عطيت هذا الشيء تري سامبل، عطيت واحد اللمحه موجزه على كيفيه تحليل منحنى، لان كنشوف التلاميذ الاعزاء ديالنا بزاف كيلقاو واحد لي ديفيكولتي في الاناليز ديال واحد الجرافيك. à la prochaine séance في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.